السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات. معي من عبد الله. وسؤال هندسة: أوجد نصف قطر الدائرة. معنا هنا في دائرة باللون الأصفر والمطلوب إيجاد نصف قطرها. طب إيه المعلومات الموجودة؟ المعطيات إن في 3 مربعات كما نرى متلاصقة، لكن مساحات كل مربع منهم مختلفة، يعني المربعات مختلفة. المعلوم مساحة المربع اللي باللون الأخضر 81 سنتيمتر مربع، مربع آخر باللون الأزرق 49 سنتيمتر مربع، وعندي هنا مربع آخر باللون البنك 64 سنتيمتر مربع. وطبعا الدائرة كما نرى شكلها المتواجد معانا في الرسمة. المطلوب إيجاد نصف قطر الدائرة. يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة، لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد. والباحث على أسئلة الهندسة يجدها في قوام التشغيل في قائمة بعنوان اختبارات الهندسة. نبدأ الفكرة والطريقة. طبعا هنا للوهلة الأولى معلوم مساحة كل مربع، يبقى إذا أقدر أجيب طول ضلعه. يبقى إذا المربع الأخضر طول الضلع له يكون 9 سنتيمتر، والمربع الأزرق طول الضلع هنا 7 سنتيمتر، لأن 7 في 7 49، ونفس الشيء هنا ده 64، يبقى طول الضلع 8. طيب لو جينا نلاحظ إن في هنا في الخطوط في الأعلى، يعني إذا هيتساوى الجزء ده بيكون 7، هنا ده 7، لكن الجزء الأعلى الصغير هنا لغاية هنا تماس الدائرة أو نقطة التقاء بالدائرة بيكون 2. ليه؟ لأن 2 و7 بيكون 9، يبقى الضلع ده كله كاملا 9، لكن مقسوم لجزئين، جزء 7 مشترك مع المربع الأزرق، والجزء الآخر 2 سنتي يعلو المربع الأزرق. نفس الشيء في المربع اللي باللون البنك، هنا ده 8 كله. طيب لكن المربع الأزرق هنا بيشترك معه إن هنا ده الضلع ده 7، وهنا الجزء الأخير ده الجزء ده بيكون 1 سنتيمتر، عشان يبقى الواحد والسبعة 8 سنتيمتر. هنا من المركز هنبتدي ان احنا نعمل عند رأس كل مربع، ناخد هنا خط نرسم نصف القطر، يبقى هنا نصف القطر وهنا نصف القطر وهنا نصف القطر، مع ملاحظة طبعا ان هنا في تعامد في الجزء ده، دي تعامد وهنا تعامد وهنا تعامد، الثلاث اجزاء هنا متعامدين. هنبتدي نعمل امتداد للضلع اللي باللون الاخضر، نعمل امتداد الى ان يصل الى الدائرة، يبقى يكون هنا الجزء يعلو المربع هيكون ده عبارة عن وتر، وطبعا هنا بيعمل امتداد. ونفس الشيء هنا للمربع الضلع ده المشترك ما بين الاتنين، المربع الازرق والبنك، بنعمل امتداد بيكون هنا من بدايته للبداية لنهاية الجزء ده بيعتبر وتر. وطبعا هنا نعمل برضو خط يكون هنا من مركز وفي نفس الوقت متعامد، يبقى هنا هيكون في تعامد في الجهتين كما نرى امامنا في الشكل. طيب هنا الضلع ده كله ب7. طب الجزء ده لو جينا رمزنا له بالرمز اكس، يبقى الجزء بقية الجزء هنا عبارة عن ايه؟ 7 ناقص اكس. طب نفس الشيء ده الضلع ده، لان الجزء ده عبارة عن بقى مستطيل الان، تمام. طيب هنا ده اكس، يبقى الجزء اللي في الاعلى ده اكس، ونفس الشيء ده هيكون مماثل له 7 ناقص الاكس. طب هنا الجزء ده 1، جميل. طيب يبقى الجزء اللي هو يعلو الجزء ده، المنطقة دي بتساوي عبارة عن ايه؟ عبارة عن ار ناقص الواحد. طب هنا الجزء ده 2، يبقى الجزء ده عبارة عن ار ناقص 2. وبالتالي تم التوضيح البيانات على الرسمة كما نرى أمامنا، لأن الجزء ده هنا كده بالشكل ده مستطيل، هنا اكس هنا اكس، هنا 7 ناقص الاكس، هنا 7 ناقص الاكس، ونفس الشيء هنا هيكون هنا الجزء ده ار ناقص الواحد، وهنا الجزء ده ار ناقص 2. واحد هيقول لي ليه؟ لا، اقول له لان الجزء ده كله ار، ففي حتة منه هنا تحت 1، يبقى اللي فوق ده ايه؟ ار ناقص 1. نفس الشيء الجزء ده كله ار، يبقى بالتالي ده بيساويه لان ده طلع مستطيل، فبالتالي يبقى هنا ده 2 وهنا ار ناقص 2. هنبتدي نظلل مثلثين مهمين جدا لنا، هنبتدي ان احنا نتعامل معهم. واحد هنا مثلث باللون الاحمر، والتاني ده مثلث باللون الايه؟ الاخضر. هناخد المثلث اللي باللون الاحمر كما نرى امامنا، ده مثلث ايه؟ قائم. هنا عندك الضلع هنا اكس، ضلعي القائمه اكس، وهنا ار ناقص 1، وهنا الوتر عباره عن ار. لانه قائم هنشتغل بيه فيثاغورس، يبقى اذا الاكس تربيع زائد
ار ناقص واحد الكل تربيع بيساوي ار تربيع، لان دي في الاساس هنا عندنا الاي تربيع زائد البي تربيع فيثاغورس بتساوي السي تربيع. فاحنا هنا هنبتدي نكتب يبقى الاكس تربيع زائد، نفك القوس ده هيكون معاك هنا ار تربيع زائد الواحد ناقص 2 ار بيساوي ار تربيع. هتلاحظ هنا ان انت عندك الار تربيع بالسلامة مع الار تربيع اللي هنا هيكون معانا ان الاكس تربيع زائد الواحد هنا ناقص 2 ار هيساوي هنا الصفر، فبالتالي الاكس تربيع زائد الواحد هيساوي معايا 2 ار، ودي هتكون المعادلة رقم واحد. فهنا المعادلة رقم واحد الاكس تربيع زائد الواحد بيساوي 2 ار. ناخد المثلث اللي باللون الاخضر معانا، المثلث اللي باللون الاخضر ببياناته موجود معانا، ده مثلث قائم طبعا، ومثلث القائم يبقى اذا نشتغل فيثاغورس، الاي تربيع زائد البي تربيع بيساوي السي تربيع. طيب هنا عندك يبقى الاكس هنا تربيع السبعة اللي هي ضلعية القائمة 7 ناقص اكس الكل تربيع اللي هي دي بتعتبر A، وهنا زائد البي اللي هي R ناقص 2 الكل هنا تربيع بتساوي الR تربيع اللي هي بتساوي هنا السي. يبقى إذا لأن هنا عند الA تربيع زائد البي تربيع بتساوي السي تربيع. طيب هنا السبعة تربيع 49 زائد الإكس تربيع ناقص 2 الأول في التاني 14 إكس زائد ناخد القوس التاني يبقى الR تربيع زائد 4 ناقص 4 R بتساوي الار تربيع. طبعا هنا ممكن اختصر الار تربيع مع الار تربيع، هيكون معانا 49 هنا زائد الاكس تربيع ناقص 14 اكس زائد هنا 4 ناقص 4 ار دي بتساوي هنا الصفر. يبقى نطلع بمعادلة الاكس تربيع ناقص هنا 14 اكس زائد 53 لما بنجمع 4 و49 53 دي بتساوي هنودي دي بإشارة من الناحية التانية 4 ار، وده هناخدها كمعادلة رقم 2. فهنلاحظ هنا المعادلة رقم 1 والمعادلة رقم 2. المعادلة رقم 2 هنا دي بتساوي 2 نضربها في المعادلة رقم ايه 1. ازاي يعني؟ يعني المعادلة رقم 2 اهي اكس تربيع ناقص 14 اكس زائد 53 دي هتساوي المعادلة رقم 1 اللي هي كانت معايا اكس تربيع زائد الواحد، يعني اضربها في 2 يعني 2 اكس تربيع زائد ايه زائد الاتنين. طيب هنا نعمل عملية اختصارات شوية، ننقص هنا اكس تربيع وهنا ننقص الاكس تربيع وهنا ننقص 2 وهنا ننقص هنا 2، يبقى دول هنا بالسلامة ودول هنا بالسلامة، ودي تبقى طبعا 2 اكس ناقص اكس، يعني هيكون الناتج معاك اكس تربيع واحدة هنا زائد كام زائد 4 زائد 14 اهي هي كانت بالسالب طبعا 14 لان احنا عملنا تغييرات اللي هنا يروح هناك من على اليمين ده كان هنا بالسالب تمام، فهيبتدي يبقى هنا نكتبه بالموجب لان هنا لما نقصنا يبقى اذا بالموجب بالفعل هنا زائد 14 اكس ناقص لان ده هنوديه باشاره مختلفه ناقص الواحد وايه و50 بيساوي هنا معاك هنا الصفر. فبالتالي هتبقى المعادله دي لو جينا ان احنا نعمل لها عمليه تحليل هتكون كالتالي، هنا اكس ناقص 3 وهنا اكس زائد ال 17 لان ال 17 في 3 هيدينا واحد وايه و50 دي بتساوي طبعا هنا صفر. يبقى بالتالي المعادلة هتكون معاك اكس ناقص 3 بتساوي صفر او اكس زائد 17 بتساوي الصفر. هنا اكس بتساوي 3 وطبعا هنا اكس بتساوي سالب 17، ده طبعا هيكون ايه مستبعد. ليه مستبعد؟ لان طبعا مفيش اطوال، احنا شغالين في اطوال فالاطوال طبعا بتكون بالموجب. طيب يبقى اذا الاكس معايا بيكون ب3. طب نروح للمعادلة رقم 1.
في المعادلة رقم 1 هنعوض عن إكس ب3، يبقى هنا ال3 تربيع زائد ال1 بيساوي 2R. يعني هنا ال9 زائد ال1 بتساوي 2R، يعني إذا ال10 بتساوي 2R. طب أنا عايز R فقط، يبقى بتساوي، هتقسم ال10 على الاتنين، يعني هتساوي 5 سنتيمتر. يبقى إذا نصف القطر بيساوي 5 سنتيمتر. شكرا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.